معقولة؟ معقولة كيلوين زبيب آكل وتالي ما تالي ما أجاوب بالامتحان؟ شنو هالدماغ يا ربي؟ ماسكا رقمي وأزحف لبنات الثانوية. ربي ردت طالبة واحدة مو صف كامل ربي، حتى الرقم ما يكفيش، لازم اشولش كتاب رياضيات كامل. اقول لك تروح من هنا لا اطلع قهر الامتحان كل تبيك. يخسى الامتحان يخسى، اصين لك ورقة من النص وش العيني، اصين لك برشومه، بس قبلي بيه حتى اضمن درجه الزحف الاول. شنو؟ ما تستحي انت؟ مو عيب؟ ليش هيك تسوي وتحارش بنات الناس؟ اني اخذ رقمك انت؟ ليش؟ اني غالية. طبعا غالي، حتى باكر عقبه اذا عزمش لازم اشويك الكابتن وخليك اياه بصموني. اشتو؟ شنو؟ شنو الكابتن؟ بعدين انت ما تشوف؟ يعني تعدي من نظر هالرشاقه كلها والدايت اسويه، اصلا اني اكثر شيء اكل اجنحة. اجنحة مال شنو؟ يعني ما ليش؟ يعني الطلي عنده اجنحة، طبعا مال دجاج. انت رادلك اجنحة مال طيارة يلا تكفيك، وين تكفيك مال دجاج؟ ايش قد مكروه. انا كنت ناسيه الاكل، هسه انا جوعانة. وين اروح؟